من اليوم باش توليو تعملوا خبز البانيني كان في الدار، خفيف وبنين وتدلوا بيهم صغاركم. يلا تبعوني. ناخذوا 500 جرام فرينة، عليهم 10 جرامات سكر، 10 جرامات ملح، sachet خميرة خبز، sachet خميرة مرطبات، 40 جرام زبدة و340 مليلتر حليب دافي، ونعجنوا ال pâte مليح. بعد نخليوها تخمر مدة ساعة. بعد نقسموا ال pâte متاعنا des boules متاع 150 جرام ونشكلوا كعبة البانيني. نحطوهم على طبق ونعاودوا نخليهم يخمروا مدة 20 دقيقة. بعد نرشوا عليهم شوية ماء وندخلوهم لل four 170 درجة مدة 15 دقيقة. بعد نحطوا في وسطه شوية مايونيز، هريسة، poulet pané وشوية جبن. وهكا نكونوا تحصلنا على بانيني خفيف وبنين ويعمل كيف. وما تنساوش تجربوه وتعطيوني رايكم في commentaire. تو يلا نتعداو لل dégustation.